السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. ليج اكس يوفا فرانكفورت من اجل الفينال، خطيره جدا وإعاقة، سيسدد اللحظه الصفر، يتقدم يحط جول 1-0 فرانكفورت في النصف النهائي في الدقيقه 4 من البدايات. ولعت شعل الجمهور مهبول، جمهور مجنون لا يصدق امام الجمهور، يكذب كل الظنون. الالماني للعبور بهدف ماكاليستر، خطيره ديمبلي، جول لمتعة السهرة لروعة الأوروبا ليج، ولكن مساحة سانحة الرأسية ممكن أروخو أروخو كورنر ساكن اسكينة البارسا يضغط. وينو كلمتكم الثاني أملكم الثاني ويشوط، الله الثاني ويفوت، الثاني ويشوط، الثاني الحوت ما هذا الاخطبوط الكولومبي دي كافيتيريوس دي بوغوتا في دار اوسكار. خطيره العرضيه، عرضيه لا راسيه، صعب فرصه يمشي ديمبلي ليخلق فرصه، يعمل عرضيه تراب كامل. اسكت خير يا ودي، ما عادش تلعبوها في وسط الاسبوع، ربي يهديكم، ما عادش تلعبوها. هدف الان يولعها، هدف الان وسيعودون، عرضيه سليمه، ماهوش اللقب اللي بتاع تاريخي مع البارسا، ولكن مهم. والثالث قريب وحتى 20,000 يقولوا دخلوا الاستاد الكامب نو. كرة عن طريق ديمبلي عرضية جول، ثم الأسماء غايبة والهدف يأتي. بوسكيتس يسجل، رجعت حكاية ال9 دقائق المجنونة، رجعت ال9 دقائق المهبولة يا تشافي. الاكسترا تايم في مباراة براغا والجلاسكو. ويست هام وصل داي يا ديباي، هذا كان